السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو الاخوان ديال اليوم غنمشيو ترينيو الفخاد. كلشي ولا عارف في تريني، كلشي ولا عارف. بغينا نخلقوا واحد الاجواء ديال التحفيز، ديال ال motivation، نضحكوا شوية ونترينيو. الشميشه اللهم بارك، اليوم الجو مشمس، الناس اليوم خرجت تبحر. حتى انا مشيت قبيله، شمينا شوية الهواء نقي، تشمسنا، vitamine D. ايوا دابا وقيت la salle، وقبل ما نمشي la salle حبيت نبارطاجي معكم اشنو كنوجد. المهم عندي ال pre-workout ديال شركة Applied Nutrition. هذا في كل scoop كيعطيني تقريبا 250 ملغ تاع الكافيين، وفي جوج bêta-alanine و3 غرام créatine. anyway، الناس كيدوزو كيشوفوني داوي مع هذا l'appareil كيقولوا هذا مالو هذا. ما عليناش، دابا غنمشيو la salle ان شاء الله، ما فيها باس نبارطاجي معكم الاجواء ديال هنايا. هانتوما ما يبانوش، واه الشميشه، البحر من هنا، سير على الله، اللهم بارك. المهم هادشي اللي كاين، نخليو ما تبقى la salle. غنخلطو ال scoop ديالنا دابا. ال shaker زوين mais غنعاودو نشلوه. المهم هاد ال pre-workout ما كناخدوش ديما، غير الحصص اللي كيكون واحد الجهد شوية زايد نغزه، يعني كيعاون كيعاون كيعاون. okay، في واحد الريحة يا سلام. كنحس براسي كثرت. خديت قبيلة واحد الحبة ديال الارجينين، يعني غيتلاقى الارجينين مع ال bêta-alanine غيولي الدمار. على الحصة دوز هي الدمار، ولا على نتلاقى مع شي واحد من الدراري اللي انا كنتريني معاهم مرة مرة يكونوا تا هو عنده الفخاد باش نموتيفيو بعضياتنا. يا بسم الله، في واحد المذاق زوين صراحه. لدابا باقي ما عرفتش شنو هو لدابا، والله ما عرفتش هذا المذاق شنو سميتو. عندنا شوية البنان ضروري من بوينينات، مغنيزيوم ناخذ جوج وجوج الى تحنسرنا. واحد اللعيبة ما يمكنش. دابا ملي كتشرب ال pre-workout كتكون يلا غادي la salle، كتجيك واحد الحكة في الوجه راه ما يمكنش، ما عرفت. المهم نمشيو la salle نحيدو هاد الحكة هادي، خصوصا كتكون غير في هاد ال partie بحال فيك حساسية ولا. عجيب وغريب امر هذا المنتوج. المهم الخوت، راه الفيديوهات حاولت نسجلهم في la salle ويكون الصوت مسموع، ولكن بسبب الموسيقى اللي كانت مطلوقه في la salle فراه ال copyright، يعني غنحاولوا نطلقوها شوية. هادشي اللي كاين. فالتمارين كلهم اللي غتشوفوا في الفيديو الاخوان، فراه في كل تمرين كندير فيه 4 سيريات، وفي كل série كندير فيه 12 نقطه، حيتاش الاغلبية كلشي عارف كيفاش يتريني، يعني ما كاينلاش نشرح كل تمرين، راه فالفيديو كلشي واضح. بالمناسبة كاينين ايام كيكونوا فيها رجلي كيقولوا لك بركة وكتكون فيها عيان وقلة نشاط، ولكن راك ما جبتيش راسك لهاد البلاصة باش تستسلم. جيت باش نبني، باش نكسر الحدود، باش نطلع المستوى ما عمري كنت فيه. اليوم راه يوم الارجل، واليوم ماشي غير تمارين، اليوم راه ديال الحرب، واللي ما عندوش مع الجنون الاستمرارية عمره ما يدوز من هنا. هنا ما كاينش اللعب، هنا كتسخن الحديد وكيتربى الصبر، هنا كتكون المواجهة مع الالم، مع الثقل، مع الصوت اللي في دماغك كيقول لك بارك. ولكن حيت عندي جنون الاستمرارية كنجاوب مازال معلم. كل خطوة، كل set، كل دمعه هي حجر في البنيان ديال النسخة اللي بغيت نكون فيها. voilà، كلشي كيبغي يكون قوي، ولكن قليل اللي باغي يدوز من الطريق الصعيب. نهار الارجل، النهار الابطال، النهار اللي كيحكم واش انت لاعب عادي ولا وحش. هنا ما كايناش الرحمة، الوزن تيضغط، العضلة كتغوت، والراس خاصو يبقى واقف. انا ما جيتش باش نبان، جيت باش نبني. وجنون الاستمرارية واللي كيدوزني من الالام والانجاز. ماشي اي واحد يقدر يوقف هنا. هنا الارض تتحرك والرجال كيتبناو بالحديد. كل تكرار هو وعد، كل وجع هو شهادة على الطريق اللي مختاري. راه النهار الصراحة انا مريض بالاستمراريه، مدمن على التطور، ومحروم من كلمات كفاية، يعني ما كاينه الاستمرارية معلم. voilà، ما كنت كنقلب على السهل، كنقلب على النتيجة، على التغيير، على الصوت اللي في النهاية كيقول برافو ما خدلتش راسي. سالينا الحصة ولكن ما سالاش الحلم. غدا غنرجع بنفس الجنون وبنفس العطش، لان الطريق ما كيتبناش في النهار، ولكن الرجولة كتبان في كل نهار.